السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا من جديد في قناتكم رندا ام معاذ. اليوم ان شاء الله البنات غندير معكم تطبيق ديال هاد الدريس هذا اللي كيجي راقي وزوين. يلا ندوزو للتطبيق على بركة الله. اول حاجة كنديروا غرزه في الثوب كالعادة، كنجيو حداها كنديروا كذلك غرزه في الثوب، نقلب الخيط لليسر، كنجي لهاد النقطة ما بين الغرزه والغرزه كندخل البرا جوج لويات على البرا ونجر الفوق، نولي نقلب الخيط هكذا اليمين وندخل هنا في نفس النقطة. المهم بحال كندير طريس ديال واحد ونخرج من وسط الدائرة ديال الخيط ونقلب اليسر. صافي هنا تكونت عندي واحد السنينه. غادي نجي غادي ندير ثاني غرزه في الثوب ونقلب اليسر، نجي هنا لنفس النقطة وغندير جوج لويات ونجر الفوق. صافي البنات، ونولي ثاني نقلب اليسر وندخل هنا في هاد النقيطه هادي، هنا في هاد العوينة كذلك ندير جوج لويات ونجر الفوق. انا دابا هنا بحال كندير طريس ديال جوج، ندور الخيط اليمين نفس النقطة ونخرج من وسط الدائرة ديال الخيط ونقلب كلشي اليسر، وكنجي هنايا كندور ثاني الخيط لهاد الجهة هادي، ومنين كنوصل لهنا كنخدم هاد الغرزه هادي، ندور الخيط ثاني اليمين وندير غرزه في الثوب، نقلب اليسر وندخل هنا جوج لويات ونجر الفوق. كنجي ثاني هنا ندخل البرا جوج لويات ونجر الفوق، ونجي لاخر وحده هنايا هاد السنينه هنايا ندخل البرا جوج لويات ونجر الفوق. كنولي ندور هكا الخيط في نفس النقطة، كندخل ونخرج من وسط الدائرة ونقلب هكذا. صافي منين كنجي لهنا كنولي ندور الخيط هكا. بالنسبة للعلو بعدا هنايا كديروا، انا درت هنايا دريس ديال 3 ياك، نتوما كديروا الدريس اللي بغيتو ديروا ديال 4، بغيتو ديروا ديال 5، يعني كل ما زدتوا في الرقم ديال الضرس كل ما كتجي الرنده عريضة. صافي البنات، انا درت هنا ديال 3. غنجي لهاد النقطة هادي فوق هاد الغرزه هادي غادي ندير غرزه ديال الرنده، وغنجي تاني ندور الخيط اليمين وغنجي لهاد النقطة هادي. قبيلة كنت كندخل هنايا ملي كنت كندير الدريس في الاول، دابا ما غنبقاش ندخل هنايا، غادي نولي ندخل في هاد العوينة اللي كاينه هنا وندير غرزه. نرجع ثاني نضرب في الثوب، ودابا غادي نطلع غنطلع بغرزات ديال الرنده عاديين. شوفوا الخيط كيفاش داير هكذا. ندير الغرزه الاولى، غنولي نقلبو ثاني اليسر، نجي لهاد النقطة هادي غندير الغرزه الثانية، غادي نجي لهاد النقطة هادي هنا ما غاديش ندير غرزه، غندير جوج لويات على البرا ونجر الفوق. علاش البنات هنا درتها؟ باش نحصل على السنينه بحال هاد الدريس هادي. نولي ندور الخيط اليمين ندخل في نفس النقطة، نخرج من وسط الدائرة ديال الخيط وغندير هذيك السنينه ديالي هاي. غنولي نهبط هكذا في هاد الغرز. المهم هذه الغرزه الاولى. المهم هنا كنهبط في غرزات ديال الرنده عادية، هذه الاولى، هذه الثانية، وهذه الثالثة كتكون هنا. ونضرب في الثوب. كنضرب في الثوب هانتوما، كنجي هنا كندير غرزه ديال الرنده عادية وكنطلع مع هاد الغرازي ديالي بثلاثة، ديك الاولى، هذه الثانية، هذه الثالثة. البنات كندير غرزه عادية. ملي كنجي لهاد الغرزه هذه الرابعة والاخيرة كندير جوج لويات على البرا ونجر الفوق، كنولي ندخل في نفس النقطة ونخرج من وسط الدائرة ديال الخيط ونقلب كلشي على اليسار. صافي البنات، ونولي نهبط مع هاد ثلاثة الغرز ديالي. الغرزه ديال الرنده عادية هذيك الاولى، هذه الغرزه الثانية، وهذه الاخيرة. نولي ثاني نضرب في الثوب ونطلع معاهم. بغرزه ديال الراندا. هذه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة والغرزه الرابعة. كندير جوج لويات على البرا ونجر الفوق، كندور الخيط بهذا الشكل هذا وندخل في نفس النقطة، نخرج من وسط الدائرة ونقلب كلشي على اليسار. صافي، ونهبط مع دوك الغريزات ديالي اللي عندي بثلاثة. هذه الاولى، هذه الثانية، وهذه الثالثة. هانتوما البنات، ها هو التضريس ديالي بقى كيبان، شفتوا؟ المهم انا هاد الصفر هذا غنخدم به واحد الجزء ونرجع باش ندخل معكم لون اخر. صافي، هنا البنات انا خدمت واحد الجزء ورجعت باش ندير معكم لون اخر. الا بغيتو تدخلوا لون اخر، انا خديت هنايا الموف، كنجيو لنفس النقطة اللي كنت غنخدم فيها تما فين كندير خيط جديد، كنحاول نثبتو. صافي، وكنطلع بالغريزات عاديين، الغرزه ديال الراندا، هذه الغرزه الاولى وهذه الغرزه الثانية. المهم غرزه عادية البنات. وهذه الغرزه الثالثة وهذه الرابعة. ما غاديش ندير غرزه كيف ما وريتكم قبل، كندير باش تجي لي هذا كندير سنينه، جوج لويات ونجر الفوق. صافي، كنولي نقلب الخيط كله على اليمين، كندخل في نفس النقطة، نخرج من وسط الدائرة ديال الخيط ونقلب هذاك الخيط على اليسار باش كتكون ليا ديك سنينه بهذا الشكل هذا. صافي، وكنولي نهبط مع دوك الغرز ديالي بغرزه ديال الراندا عادية، غرزه ديال الراندا البنات. ها نتوما عندنا 1 2 3. هذه الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، والغرزه الثالثة. صافي، نضرب في الثوب وكنولي نطلع معاهم بنفس الطريقة كي درت. كنولي نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. هنا خدمت جوج غرز، هذه الثالثة وهذه الرابعة. غنديرها بديك سنينه، غندخل البرا جوج لويات ونجر البرا الفوق، من بعد كنقلب الخيط على اليسار، كندخل في نفس النقطة ونخرج من وسط الدائرة ونقلب كلشي على اليسار بهذا الشكل هذا. وكنهبط في هذوك ثلاثة الغرز اللي بقاو عندي. كيجي الشكل ديالو زوين البنات. تقدروا ديروا اكثر من هاد الغرز اللي درت انا، يعني من البداية ديروا مثلا المهم تزيدوا في العرض في الراندا ديالكم البنات، تزيدوا العرض ديالها. ممكن مثلا انك تكوني فصلتي جلابه قصيرة وهذا وبغيتي تزيدي في الكمام، جاوك قصيرة من الكمام وبغيتي تزيدي في الطول، ممكن ديري هاد الضريس هذا فهو كيزيدها في الطول. صافي البنات، هادشي اللي كاين. كتكملوا الضريس ديالكم عادي بالالوان اللي بغيتو اولا لون واحد. صافي، كيجي على هاد الشكل هذا. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم البنات، وما تنساونيش البنات من الدعم ديالكم بالاشتراك وال partage. وشكرا، الى فيديو لاحق ان شاء الله. باي باي.